اليوم جبت لكم اقتراح لشهر رمضان باش نخرجوا من الروتين ديال السكريات والمعسلات. جبت لكم واحد الساندويتشات اللي راه ما تصوروش شحال كيجيو لذاذين وسهلين، واهم حاجة اقتصاديا. ضروري تسجلوهم عندكم وتجربوهم لشهر رمضان. اول حاجة غادي ناخذ مقيله، غندير فيها معلقه كبيرة الزبدة، بصيله مقطعه طريفات صغارين، جوج فصين من الثوم، واحد 100 غرام ديال الكفتة نشحرهم، وغنضيف التوابل اللي غنخليها لكم في اول تعليق. ورقة سيدنا موسى غادي نشحرهم مزيان وغنديرهم في bol. غنزيد ليهم الخس مقطعه طريفات صغارين، شوية الزيتون، فليفله مشوية، بصيله مقطعه، جبن الموتزاريلا، جوج معلقات كبارين ديال المايونيز. نخلطهم. غادي ناخذ خبز تورتيلا، نضيف وريقه ديال الخس، وغادي نضيف شوية د الحشوه ونفرهم بهذا الشكل هذا. صافي غادي ناخذ مقيله سخونة غندهنها بشوية الزبدة وغادي ندوزهم نحمرهم حتى كياخذوا ليا داك الشكل الذهبي، وهذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيجيو رائعين سهلين لذاذين بزاف. سجلوهم عندكم، جربوهم وردوا عليا اخبار. بالصحة.